السلام عليكم ورحمة الله وبركاته የጁሙአን ለሊት ነጥሎ ዚክር ማብዛት እንዴት ይታያል نطلو فقد روى مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال لا تخص ليلة الجمعة عتليو بقيام من بين الليالي ليلة بتلاقي قيام ركعتين بمابزات بمن ولا تخص يوم الجمعة بصيام قانون بصوم عتليو من بين الأيام إلا أن يكون في صوم يصومه أحدكم يا قالوا بستكر جس كزاري يا سلمني كذا وجبال لمليا يلا من الباب الجمعة كان صلاة على النبي النابزال إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة فأكثروا علي من الصلاة فيه صلاة أبزوا ببلا النابزال كانوا انتن الجمعة مالتنا كذا وجبال ليلة الخميس بلو لدعاء بلو يتلاقي مكمل ቡና ፈልቶ ተኩረት ሰጥቶ የተለያየ ነገር አደርጋለሁ የዛን ጊዜ ሌላ አውራድ ይላልው ሶላት አበዛለሁ የለም ይሄ من البدع ይሄ ከቢድዓ ነው ጠንቀቅ እንበል والله اعلم